السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن موبايل الايفون 13 برو ماكس، واللي جاي بامكانيات ومواصفات عاليه، واللي هنستعرض مع بعض جميع امكانيات ومواصفات الموبايل. بس يا ريت قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، ودعما لينا ما تنساش تدعمنا بلايك لان ده بيفرق معانا كتير جدا. شكرا ليكم. شركة ابل بتقدم الايفون 13 برو ماكس اللي هيكون ضمن اقوى موبايلاتها من حيث المعالج والاداء ومعدل تحديث الشاشة. بس في البداية خلينا نتكلم عن التصميم. الموبايل بيجي بوزن 240 جرام مع سمك نحافة الموبايل اللي بتوصل ل 7.7 مللي. طبعا الوزن التقيل ده اللي بيوصل ل 240 جرام ده هيكون بسبب ان ظهر الموبايل بيجي من الازاز مع فريم من الاستانلس. طبعا روعة التصميم في موبايلات الايفون ملهاش اي منافس. كمان الموبايل بيجي بشهادة الاي بي 68 اللي بيكون مقاوم للمياه والغبار، وده اللي هيخليك تقدر توصل بالموبايل لعمق 6 متر تحت المية ولمدة نص ساعة. كمان الموبايل بيدعم شبكات الاتصال من الجيل الثاني والثالث والرابع والخامس مع دعم خاصية ال NFC التقارب التلامسي. طبعا التطور الكبير للايفون 13 برو ماكس المعالج والاداء اللي هنلاحظه بشكل واضح جدا في المعالج ال A15 بايونيك. كمان دقة التصنيع اللي بتوصل معاك ل 5 نانومتر اللي هتكون موفرة معاك في الطاقة بشكل كبير جدا. ال 5 نانومتر هنا بتيجي من نوع ابل GPU 5 كور، ده اللي هيخليك تاخد اقوى وافضل اداء على الاطلاق. شركة ابل صرحت ان المعالج ده هيكون اقوى بنسبة 50% من المعالج ال A14 اللي كان موجود قبل كده. قبل التطور اللي حصل في الشاشة خلينا اعرفك الاصدارات اللي جاي بيها الموبايل ايفون 13 برو ماكس. اول اصدار 128 جيجا مع 8 جيجا بايت، وتاني اصدار بيكون 256 جيجا مع 8 جيجا بايت، وتالت اصدار 512 جيجا مع 8 جيجا بايت، والاصدار الرابع والاخير بيكون 1 تيرا مع 8 جيجا بايت. الموبايل بيجي بشحن سريع بقوة 20 واط، والشحن اللاسلكي بيكون بقوة 15 واط. دلوقتي هنتكلم عن التطور الكبير اللي حصل للكاميرات والشاشة. التطور هنا بشكل اساسي وبشكل ملحوظ في الكاميرا الامامية والكاميرا الخلفية هو وضع التصوير الليلي، اللي هنلاحظه بفرق كبير جدا ما بين موبايل الايفون 13 برو ماكس والموبايلات اللي كانت موجودة من شركة ابل عموما. فعلا اداء الكاميرات في الوضع الليلي ممتاز جدا وبدقة واحترافية عالية. الاربع كاميرات خلفية الاساسية بتكون بدقة 12 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.5. هنا اداء الكاميرا هيكون ممتاز جدا مع خاصية الدعم التثبيت الميكانيكي. فعلا التصوير للفيديوهات او الصور عموما هيكون ممتاز للايفون 13 برو ماكس. اما من حيث الشاشة والتطور اللي حصل في الشاشة، اول حاجة الشاشة بتيجي من نوع سوبر ريتينيا XDR OLED مع حجم الشاشة اللي بيوصل معاك ل 6.7 انش بدقة 1284 في 2778 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 458 بكسل لكل انش. كمان مع وجود خاصية ال HDR10 فعلا هتلاحظ فرق كبير جدا في الالوان والسطوع للشاشة. نوع الشاشة مع خاصية ال HDR10 هتخليك تاخد تجربة تانية خالص اثناء مشاهدة الفيديوهات او استخدام الالعاب. كمان مع معدل التحديث اللي بيوصل معاك ل 120 هرتز واللي هتلاحظها بشكل كبير اثناء التصفح او الانتقال. كمان نسبة السطوع اللي بتوصل معاك ل 1200 نتس تحت اشعة الشمس. فعلا ال 1200 نتس تحت اشعة الشمس هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. اما من حيث سعر الموبايل فالسعر الرسمي $1100 للنسخة ال 128 جيجا، و$1200 للنسخة ال 256 جيجا، و$1400 للنسخة ال 512 جيجا. أما $1600 للنسخة الأخيرة اللي هي 1 تيرا. أما من حيث السعر بالمصري أو بالأسعار العربية ما تمش الإعلان عنها بشكل رسمي. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك لأن ده بيفرق معانا كتير. شكرا ليكم.